عاد قول. واحد الله، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. هذا طاجين ديالكم هذا الرئيس، تبارك الله. كيخاصم المعلم. كاس كيكشكش. هادشي راه بزاف ديال الناس كيكتبوا لي في les commentaires، كيقول لي والو بغيتك تمشي قنيطره. مازال انا. وما عمرني جيت ليه الصراحه، اول مره. وانتم سيادنا. الوجبة المليحه هي هذه. اخويا مصطفى. مرحبا. هذه بلال خويا، 10 على 10 هذه. هذيك top، هذيك واعر. واعرة صراحه. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى لكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نمشيو للقصر الكبير ونبارطاجي معكم الخير اللي نزل الله علينا، الامطار الكثيره، وما غنمشيش بوحدي ان شاء الله باذن الله. السلام خويا فتاح. خويا محمد. يحفظك. الله يكبر كلشي بك. مزيان. عبد الفتاح الاخوان راه عنده محل ديال بونج ابطال، الا قلتي فتاح غتقول بونج ابطال، ياك؟ اياك. وراه الصراحة كيكبر بيا ديما. الله يحفظك. وراه غادي نمشي انا ويا الاخوان، غنمشيو للقصر الكبير باش نبارطاجي معكم الاجواء، وان شاء الله تكون واحد الحلقة نوريكم فيها كلشي ان الحمد شاء الله. لله، هاد الامطار الخير اللي طاحت في القصر الكبير وطاحت في المملكة المغربية كلها، والحمد لله شفنا المعاناة اللي كيعيشوا هذوك الناس، والاخ مول الشفنجه بغى حتى هو يمشي نمشي. يعيش ويشوف. واخا نعاونوها بالقليل كاع، لو لقينا شي معاونة كما نتعاونوا. كنقولوا الحمد لله، المعاونه قايم بها الدولة وقايم بها سيدنا، الله ينصرو والله يشافيه ويعافيه. آمين يا ربي. الحمد لله ديما كنلقاو واقف معنا في السراء والضراء، والحمد لله، الله يخلينا الملك ديالنا. وشي دعاء الناس. هذاك الدعاء الناس، الله يجعل ربي يفرج الهم ديالهم. آمين يا ويا رب. ربي تسترهم. الاخ شعيب. بوب الراجل الزوشه، مرحبا. كي داير؟ بخير؟ الله الا بخير. هذا الاخوان راه القلب الطيب، والله ما نكذب عليكم ولا قلبه طيب. الله راه يحفظك. عاشرته دابا 3 ايام، الله يعمرها دار. وراه كنحبوك. الله يحفظك. سيدي راه كنحبوك. بارك الله فيك. وتا واحد ما كنبغي يغلط في هذا السيد، لا حقيتاش. الله يحفظك. الله يسهل عليه، قلبه زوين. الله يحفظك. ودرويش الله ونيه. يحفظك، بارك الله فيك. وتحية المتابعين الله يحفظك. ديالو اللي في كاملين. قلبه في على لسانه. لسانه. السيد. المهم الاخوان، كنشكركم على الكومونتيرات ديالكم، على ال support، على les likes، كنشكركم من القلب. ودابا let's go باش نمشيو معكم بارطاجيو معكم. اخوان دابا حنا وصلنا دابا القنيطره، غادي نمشيو نتغداو عند واحد السيد، ونسيت ما قدمتش لكم الاخ بوجمعه. كيدير بوجمعه؟ الله يحفظك المرضي. كلشي مزيان؟ الله يحفظك. إيه، غنمشيو للمرطوه دابا. وعزيز علينا المرضى. ياك؟ الماكله. شحال بغينا نعيشوا في الدنيا شحال. ما تعيش والو. المرضى. ها المرطه. ايوا دابا الخوت كما كتشوفوا دابا حنا راه في قنيطره، غادي ندخلوا عند واحد النابغة غناكلوا عنده مأكولات شعبيه. ها ما يتصورش، ياك؟ صور صور. قال لك ما نصوروش بلا ما نبينوا، ياك؟ ما بقاش الغدا. ها. هو جاي معول باش يتغدى، ما بقاش الغدا. ما كاينش الغدا. خويا ابو جمعه. خويا. بخير؟ مرحبا الله بك. يحفظك، شي مزيان؟ قنيطرة. الله يحفظك. شوف. الله يحفظك. هي اللي مسيطرة. شوف متر دابا ديالك. الله يحفظك. دير ما بغيتي. غادي أنا معاك. توريني المأكولات الشعبية اللي كتواجد قنيطره. زيد تبعني. يلا على مولانا. مرحبا. إيه، قول لي ابو جمعه، ناضي على حسابك هذا، ياك؟ حتى الغادي. تحية للصديق، كاع ما سلمنا عليك قبيلة. كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك. هذا الصاحب ديالك هذا؟ اه خويا هذا. هذا هو اللي كيمشي معاك في اي بلاصه. خويا ما ولداتوش لي امي. ياك؟ باش نكونوا واضحين. الله يحفظك وتهلا فيه. المسيرة كان عندنا قبيلة الخيط، ودابا لقينا البرا فين غنركبوا الخيط، ها هو اللي غيسوق بينا. لا بو جمعه كنعرفوا، الله يعمرها دار. شوف بو جمعه، كاع ما كنت صحابك كتكون قنيطره انا. لا انا ساكن هنايا. كيفاش هذيك الكلمة الشهيرة عندك ديالاش؟ غتصوتيني يا ولد عمي ولا؟ واسي بو جمعه. عزلوا لي بوحدو. نعزلوا لي راسو، ياك؟ العالي انا راجل بسيط، حطوا لي بوحدي. قول لي الله يحفظك، بو جمعه كيبان لي طالع لي الدم اليوم، ما عرفتوش مالو مالف كيضحك. ها تعطيتي في الغداء. الحماره ديالك وحنا عم. قول لي. لا حظ. الدجاج اللي كديروا بالاعشاب ولا الدجاج عادي؟ لوز لوز. اللوز. منقي. ياك؟ إيه. بغيت ان شاء الله نجي عندك المحل انا والبنيات. تقولي راه ماشي عندي. عرفتي علاش كيعجبوني الفيديوهات ديالك؟ عندك داكشي بلدي وعفوي. مرحبا. والله العظيم بالله. ولا سليم. ولاد سليم. راه جا عندي بوجمعه. جيت عنده، ياك؟ لا كلينا واحد الكسكسو. غدير لنا الرفيسه ان شاء الله. مرحبا، ندير صافي. فيزا باش ما بغيتيها. فيسا، وحنا غنديروا كسكسو في الدكاله. الزعلوك اخويا هذا. زعلوك نعم. تبارك الله، شوف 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 شوف. اييه معاك. والخبيزه تا هي. الله يسر داك الشيء. الله يحفظك ليا. مرحبا الحمد. هذا هو المضمون فك تهلا ليا في الدراري، الله يحفظك. جمعه اللي كبر بينا وديما. بو جمعه، الله يرحم لك الوالدين اخويا جمعه. زعلوك تذوقوا. ياك؟ هذا ردوا الخبار. هذا تسمع. ندوقوا الزعلوك الاخوان، نشوفوه كيدير، كيبان هذاك الشيء وسخونه، والله الا سخون بالله، والله الا ما عندي ها. لا البرد سيدي. بعدا ما باردش بعدا. قول هادي. يلا مصوب هذا. قول هادي. كلشي سخونة. انتما كتقولوا البقوله، حنا كنقولوا لها الخبيزه. بسم الله. شنجه شاشة. بلا مناقشه، ياك؟ من عندك. غندوقوا دابا البقوله الاخوان، شوفوا كي دايرة. وانتم سيادنا. الوجبة المليحه هي هذه. اخويا مصطفى. مرحبا. الله يعطيك الخير. مصطفى احسن serveur كاين في قنيطره هو السي مصطفى. ندوق هاد الدجاج اللي قال لنا بوجمعه كيدير. اش بان لك اخويا؟ معروف بالدجاج. ها اش قال لك اخويا محمد؟ اش بان لك قال لي احسن دجاج، حنا غنشوفوا. دوق دوق عاد قول. حنا غندوقوا شو كيدير هاد الضريبة، شوف. لا بشعيب الزوج. شي زينة. بسم الله. السعادة راه ماشي منه جوج. ها واعر، ضريبة من الدجاج وضريبه من السفه. خلي هذاك سميتو، هذا هو محلنا. لا معرفتك زينة. معرفتك زينة. وتحية لكم. هذا البروكولي هذا ياك، هذا هو البروكولي. باكول يا. ذوقوا مع خضيره. لا خاص شي ضربه تجمع فيها كلشي. ها الضريبة الشيء هي بحال هكا، غتجي مدغمره، شوية الزعلوك من الفوق من هنا. اوه. ها شو الضريبة دابا، دابا ضربه متكاملة. الله. خويا ياك. ما عمرش شفت مول شفنجه كيوجه الضربة ديالو. ها هي انا نوجهها دابا. الله. اللهم بارك. ها ما كنحس بالضربات تخلطوا. سيدنا بالصحة والراحة. الله يحفظك اخويا مصطفى. داك الشيء. الله الا واعر بالله. صح. الله الا واعر. مصطفى راه شوف. ها مصطفى راه كيتهلا بالضياف. والله. شوف السفه واعرة. الناس ديال ها والخضره مليحة. هذه السفه كتكون يوم الثلاثاء فقط. سي مصطفى بغيناك تجاوبنا انت، الناس ديال قنيطره شنو باش معروفين؟ بالكرم. ها؟ رجوله قسم بالله لا رجال، واخا تكون مخاصم معاه تلاقى مع مدينة اخرى بحال ما مخاصمش معاه. كي جاتك هاد المرطب وجمعه ناضيه. اخويا كما بانت لك مزيانه دجاجتي كملته والله الا كملته. والله الا كملتي يا الدجاج العفريت. كملناه. ناضي ناضي. والصدر تا هو طيب الصدر. الدجاج مليح تبارك الله يا مليح. شتي نقول واحد الكلمة. اي حاجة كليتها مع السعد بتاع برج الابطال يعني الروعة. اللهم بارك. اللهم بارك. والله الا كيضرب في العظمة تا هو هذا هو هذا. وكول عاد قول. قال لي كول وشرب والرحيم الله. هذاك الشيء اللي كاين، كول وشرب والرحيم الله. والرحيم الله راه ما دايماش الدنيا. واللي بغى لك السوم مرحبا. واش ما غنموتوش؟ وبنادم ياكل ويشرب ويتهلا في راسو ويتهلا في عيالو ويتهلا في القريب ليه. وصلنا 60 عام لا تقول لك واحد. خويا وجمع الله يخلف عليك. داكشي زوين والله الا واعر بالله. شي زوين. ناضي وتا الثمن مزيان. وغنديك دابا لبلاصه اخرى عاوتاني. شنو هو واش في هاد البلاصة؟ قال لك حلي علاش تولي. حلي باش تولي. حلي باش تولي. يا الله على مولانا. مرحبا. وبالنسبة للثمن الاخوان 150 درهم التبسيط. 150 درهم الدجاجة. وبغينا ما فيها باش نديروا اشهار لهاد السيد حنايا وحنا مخلصين. اول محل كما كتشوفوا ميني تشيكن. ميني تشيكن. ميني تشيكن. راه خلصنا الاخوان فهمتي، ما كاين لا اشهار لا والو، غير حنايا باش الناس اللي بغا يذوقوا بحال الدجاج يعرفوا فين يلقاوه. والشارع سميتو؟ شارع محمد الخامس. شارع محمد الخامس الاخوان، كيبان لي باللارج. قنيطره مدينة اللقلاق. ياك؟ باش تكون عارفه. معروفة باللقلاق. مدينة اللقلاق، كيقولوا لها مدينة اللقلاق. علاش؟ كثير فيها. كاين بزاف. ياك؟ هو راه والله الا عشت الخوت ديال باللارج ها هو. عرفتي راه بزاف ديال الناس كيكتبوا لي في les commentaires كيقول لي والو بغيتك تمشي قنيطره. مازال انا وما عمرني جيت ليها الصراحة اول مرة. ديك دابا داكشي اللي قدرنا عليه انا نوريه لك. صافي الله يحفظك. واللي ما قدرناش عليه مرة اخرى. اش بالك ابو جمعه اللون يجيني مزيان زعما؟ زوين. ياك؟ كنقيس. ياك خوت راه دخلنا لواحد المحل كاين في قنيطره وما نكذبش عليكم خديت كاسكيطه وغادي ناخذ دابا قبيه غنشوفوا دابا واش غتجينا في اللونيه هذيك ولا لا. من قبيلة وانا كنختار كاين pièce تبارك الله ناضي عنده هنا عند خويا مصطفى هو. ما فيها باس الاخوان راكم عارفين حنا كاع الناس اللي زوينين نتعاملوا معاهم. حط نمره التليفون ديالك اخويا مصطفى. مرحبا نعطيو النمرة 0639 92 18 44 واللي بغى المحل قنيطره راه حدا البلدية معروف. الناس ديال قنيطره بالاخص الناس ديال قنيطره جيو عند مصطفى وكبروا بيا. الله يسهل. انا دابا نقيس دابا غنقيس الخوت ونقول لكم اش كاين وانتم قولوا لي اش كاين حتى نتوما. يلا واش كاين اخويا بوجمع؟ لا ناضي مزيان ياك؟ ناضي. شوف القب واش طويل صافي مليح ديال الشتا داك الشيء. برد الشتا خويا شي ناضي. الله يحفظك. غنديرو شي لعيبة نديرو فيها هذه. يا خويا هيدا مول الحوايج تبقى عندك souvenir. الله يحفظك ليا خويا. راه عندك. ما عجبكم والو باش عيبو. كنت نقلب على شي بيلوطه ما لقيتهاش. والو. والو. بيلوطه راه مشات يا ما بيلوطه. شكون والله تلبسها بالله غندير 100 عام. اللي كتضرب deux faces. اي والله حتى كنقلب عليها حق الرب. تلقاها في البال. هذيك هي احسن جاكيطه كاينه في المغرب. لكن ما بقاش كتخرج هذيك. باقا لقيتها والنامس قال لي واحد 300,000 فرنك 300 درهم ولكن جاتني صغيرة واحد شوية. هاد الجاكيطه زوينة عندك هذه مليحة. هذه جابها لي واحد. والله الا مليحة بالله. حق الله ما ديالي جات من اسبانيا. ناضيه ناضيه بلاديه ديال الشاد. وسخونه. هذيك راه دايرة شي 6000 درهم. ياك؟ ايه مليحة مليحة. عرفتي مول الشفنجه حنا فين دابا؟ فين اخويا ابو جمعه؟ حنا دابا في قنيطره في الواد. قنيطره في الواد. الواد هو اللي ورايا ياك؟ هو هذاك الواد. هذا هو الواد. الواد سميتو؟ واد سبو. واد سبو. واد سبو راه معروف هاد البلاصة هذه في قنيطره، اي واحد تقول له قنيطره الواد غيجيبك لهنا. واد سبو. واد سبو. دابا انت التجربة ديالك ديال بلبن جربتيها؟ جربت بلبن. جربتيها. جربتها. دابا غتقول لي الراي ديالك. كازا كاين بلبن، قنيطره عندنا بلال. بلال. بلال اجي نوريك. هو اللي عنده هذا المشروع. هو اللي عنده هذا المشروع هذا. هو بلال راه صديق ديالي. بلال نهار كبير هذا. خويا بلال السلام عليكم. كي داير خويا بلال صاحبي؟ كي داير بخير؟ شي مزيان اخويا بلال؟ نهار كبير هذا، شرفتوني ونورتوني والله. جا عندنا جابنا الصديق قال لك راه بلال بن نادي عندك. كازا كاين بلال، قنيطره كاين بلال. يا كاين بلال. هو دابا. الله يحفظك خويا بلال. هاد الدري باقي جيتو على غفلة، هاد الدري لا هو. هذاك الشيء مدغمر اخويا. انا الصفات هذو. انا عجبتني اخويا واحد اللعيبة هادي، وقفت عجبتني هاد اللعيبات هادو هما. هادو شنو سميتهم هادو؟ هذا كيك هبه دبي. كيك حبه ديال دبي. هذا كيف قنطرة واحد اللي كندير هو بلال. هو بلال. هذا الصنع ديالك اخويا ياك؟ ديالي انا هذا. باش مصوب هذا؟ هذا مصوب البراونيز. اييه. الكنافه ونوتيلا، هذا كيجي واعر. ياك. كيجي يا سلام. زيد. قشطوطه. هذه القشطوطه. هذه مجربه، هذه بلال. مجربه هذه، مجربه عند بلال. وعارف المذاق ديال بلال، وغنشوف هذا المذاق اللي كاين هنا. قال لك مع حاله خاصة المذاق. غنحطوا بالوحدة تنكملوا الستيفه عاد نبدا ندوقوا حنا كنا. بلال راه من الكروسه ياك، من الكروسه للطوموبيل. الكروسه ديالو الشيء الاولى. هذه الكروسه الاولى. هنا كاين الواد اللور ياك. اللور هذيك الكروسه هي اللي بدا بها. هي اللي بدا بها مسكين النهار الاول. الحمد لله تكافح، حتى هو مكافح. مكافح. كافح والحمد لله هو الله يكبر به. دار طوموبيل ديالو الله يسهل عليه. لا تبارك الله المشروع نقي ومكافح كما قلتي، وانا كيعجبوني المكافحين. نوقف مع اي مكافح الصراحة. وهذه الكنافه pistache. هذه كنافه pistache. تبارك الله شحال وافنا. ثقيلة هذه مجربه كنافه pistache ديال بلا بنت شاهين. نجرب عندي غدوق عندي. المهم انت غتعطينا من كل فن طرب. بلاتي نعيطوا عليه بشعيب الزوج نسيناه. ها هو كاين حدانا السيد هو. السلام عليكم. مرحبا به هو. داير مضل. هذا راه شوف، هذا راه غيذوق غيقول لك هنا دار عنده direct. هذه اوريو. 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 حاجة واعرة. هذه كيبان بحال فيها التراب الحمر يا المعلم، شتيها؟ تيرس هذيك تيرس. حق الله غير بحال التيرس عندنا في الشاويه. غنحطوها حتى هي هنا. زيد. هذه ال mix. هذه ال mix. هذه مخلطه فيها كل هادشي اللي كاين هنا، كاين في سوبيره وحده ياك. عندنا. نعم خويا. بزاف عليا خويا، ترى موالف كتشري. ياك. انا راه غندوقو، غادي ندوقو ياك بجمعه، وبجمعه غادي ندوقو. انا غندخل في طول ياك. عارف البنانه اللي كاينه. framboise. framboise. هذه حتى هي ضيقه، هذه ديال المونك، كاينه في المونك بحال هذه. ما عندي مونك، دابا بقات فالة تعطل شوية. فالة تيكون مونك، كاين fraise، كاين banane، كاين Kinder Bueno. دابا بقات الثلاجة خوات. هادشي اللي بقى لي دابا. هذه واعرة حتى هي زوينة هذه. هاكا خويا فتاح. انا خويا كنشد خويا. كل واحد غادي عندك، كل واحد ياخذ معايا يلقى وغادي ندوقو. كلهم. لا ماشي كلهم انا. غير المذاق. لا دوقوا معايا انتوما، وانا ناكل هادشي بوحدي باش عيبو. شوف ابو جمع ناكل هادشي بوحدي. كنجي عند بلال كنحماق. ياك. كنبدا نضرب في الحلاوة. ياك عزك الحلاوة ديك. هذه البندق. واش بان لك؟ البندق. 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 كول. عاد اقول. كول. عاد اقول. 1 الله 2 3 4 5 6. مازال كاين 10. راه الثانوية. بركة بركة. شوف بركة هادشي اللي غادي نتقادوا معاه. كول. عاد اقول. عند بلال. عاد بلال شوف بلال وجهك مبشر ومنور وربي غيسهل عليك. عرفتي علاش؟ بديتي بكريريسه والحمد لله درتي طوموبيل، وان شاء الله باذن الله لا سخر الله غدير محل ديالك بوحدك. وعقل على هاد الهضرة، لانه كيخدم. شوف كاع الانسان اللي ما كيقولش والدي يعطيوني باش ناخذ قهيوه، باش نتفرج في الماتش، ولا باش نمشي نشري، لا ناضي. وكيتعاملوا مع ولاد الناس، هذا هما اللي كيعقلوا على هذا. من خلاصه الكلام هذا مرضي. مرضي، هذا عنده الرضا بين اللي من وجهه. طالع راه كاينه ولد خالتي والله الا كاين. دابا مرحلة تذوق. شوف انا اللي غندوق الاول. ذوق اخويا، تعال اخويا بشعيب. بسم الله بسم الله بسم الله. خذ وحيده خويا، راه قلت لك حتى الاول. انا اللي غندوق الاول. الراي ديالك. انا ندوق اخويا نشوف كي داير هادشي، كيبان بعدا مليح بعدا. بسم الله. هذيك انا نخلوها حتى الاخر. مالو واعر. محمد اش كاين اخو؟ دوق. بلال زيد شي جوج اخي بلال. هي الاولى دابا. انا دخلنا بزاف ديك. ونشاركوا معنا. ناضي ياك. واش هذا عسل ولا شنو؟ ها؟ عسل هذا. ها شنو؟ شنو بان؟ 10 على 10. ها؟ انا عاطي 20 لا 20. هيا كملات. بالنسبة لهذه قلتي لي فيها كلشي ياك؟ هذيك فيها كلشي. هذه ما غندوقوهاش. علاش؟ انت فيها كلشي. غناكلوا الحاجة اللي بحال كاينه هنا ياك. هذه بعدا راه فيها كلشي. غندوقوا الحاجة اللي بحدها. البندق هذا هو اللي كيبان لي مليح هذا. شايف وحده لك. وتبارك الله بلال. بسم الله الخير بالصحة والراحة. بوجمعه تهلا فينا. الله يخلف لك قدام جمعه. صحتكم. زيدك الضريبة، زيدك. والله الا كليت. زيد الضريبة، زيد. ويلا انا عرفتها. كنا قلت ما عندكش مال الحلاوة كيبان لي شحال. لا والجمعة كيجرى كل الضريبة. بسم الله الرحمن الرحيم. راه حنا في قنيطره الدراري، وحده هو اسمو الشتا كتصب وحنا نضربوا البلاصة، واش هذه تسطي ولا بصح. لا بغا يطيح له حتى رمضان. ضرب. لا تقرميش اسمح. حق الله تدار فيه الدجاج وبطاطا فريت وكل شيء وشلاضه وتخربيق. شوف هذا بحال فيها بحال سلو. هذه واعرة هذه بلال خويا، 10 على 10. هذيك top، هذيك واعرة صراحة. انا والله ما سخيت، بقيت شاد لك العاشقه في يدي. تضرب اسا صافي الله ما عندكش مع الحلاوة كتبان لي. محمد فيني صافي بارك عليك. صافي الله يجعل البركة. غنضرب هذيك عاد نسالي مع هذه بعدا، نسالي مع هذه بعدا. انت بوحدك انت تكون زوينة والله. خلنا صحيحتنا ونبقاو ناكلوا ديما. لا خويا بسم الله انت كلها انت خويا. مالك؟ ولا انت بركة. مالكم اصاحبي؟ انا عرفتها. شعيب خويا كاع قصيتي. شعيب باغي بشعيب. كاين واحد المثل شعبي كيقول. اش كيقول؟ قال لك صلي وسال وكل تسال. هاكاك. هذا شنو هو؟ انت اش غايدير لك هادشي ديال بنادم؟ شوف باش سميت هذه هو بلال، سميت هذه هذيك القشطوطه. القشطوطه. اييه. القشطوطه ما منين جاية؟ من دولة؟ جاية من قنيطره. جابها هو تسمو. والله الا تحياتي الناس قنيطره كلهم كبروا بينا الصراحة، الله يعمرها دار. الله يلا جابها هو تسمو. خويا بلال حنا دخلنا عندك حتى لداخل، تبارك الله المراية مقاده، الكوزينة نقية، الله يعطيك الصحة خويا. حاجة اللي بغيت نسولك عليها، واش كله الثمن ديالها ولا ثمن واحد؟ سيادو كاملين ثمن واحد. شحال الثمن؟ كلهم 30 درهم. 30 درهم الوحدة ياك؟ بحال pistache، بحال كنافه، بحال اوريو، بحال لوتيف، كيت كات، كاين دربوينو، كلهم ثمن واحد. وكدير القهوة معصوره؟ كدير القهوة عاوتاني، كدير العصير تبارك الله، كلشي كاين. المهم تبارك الله داك الشيء زوين كاين بلال وكاين بلال. كاين بلال كما قال لكم، كاين بلبن وكاين بلال. الله يكبر بك، الله يحفظك. واحسن حاجة هو نعترفوا بالمنتوج ديال البلاد. الله يحفظك. هذا دري مكافح كيصوب هذاك الشيء بيدو، وتبارك الله عليه راه قال لك سيماهم على وجوههم. نبغيكم تكبروا بيا الناس ديال القنيطره اللي ما كيعرفش البلاصة فين كيتواجد، قول لهم البلاصة ديال فين كيتواجد، نعاود نقولوها عاوتاني. قنيطره واد سبو قدام station اولا، غتلقاو les caravanes ديالنا يباينه هنايا. مرحبا بكم كاملين عندي والف مرحبا. بخير كلشي مزيان تبارك الله. المراية راه كتبان ناضيه بولفاف. saucisse ديال اش هاد ال saucisse هذا؟ ديال اللحم هذا ياك؟ فيش الملون ياك؟ هو الجزار اللي كنتقدم من عنده انايا هنا في قنيطره. داكشي عنده زوين. ديك النوبة جابنا تعشى معايا في الصحراء فايت تعشى، ولكن حتى تنجيبك تزور. الله يحفظك. حتى الحيمات راه ناضيين. ها وجيتي مع ال finale. جيت مع ال finale ولكن راه كاين ميت شوا كاين. شوف غتشوف لوغو اخر عليها كيفاش. شوف دابا خليني انا نختار. غتعطينا من هاد ال saucisse قلتي انت مليح ياك، وغتعطينا بولفاف قطيبات ديال اللحم. هادو شنو باش؟ هادو كبده وقلب. كبده وقلب تا هما غدير منهم، وغدير لنا هادو فخوده ياك؟ فخوده وجناح. فخوده وجناوح. هادو brochettes ديال السبع. المهم عرفتش غدير، خلط ليا من عندك صافي، دير شي خلطه تكون مليحة. الله يحفظك. يوسف انا اخويا تبارك الله المليحه اخويا. البولفاف انت هادو هما ديالنا حنا ياك؟ هادو هما ديالك وكلشي كاين. دير لنا ثمن هنا، دير لنا ثمن هنا. عيد هذوك ودير لنا الله. حتى العين كتدوخ دابا، العين كتشاف. لا لا والو. انا سير. لا سلعه وحده، سلعه وحده. شوف زيد سير العبر. تبارك الله. قول لي هاد الكرعين كيبان لي مكردسين هادو المعلم هادو. قال لك سلعه البلاد. انت شو قداش المعلم؟ البلاد اخويا. شحال دايرة هذه الحبة هذه؟ شحال؟ سلعه البلاد 5000 ريال. ما كاين لا برازيل ياك؟ وتبارك الله مدنبرين المعلم. واكلي رزقهم، واكلي رزقهم. صافي جمعتي لينا العلم؟ كلشي موجود. سير اخويا الله يحفظك. اللي بغى يشوف شي حاجة اخرى صافي بارك الله، يجعل البركة سي فتاح ياك؟ الله يجعل البركة. الليل هذا الليل ياك؟ احسن شوايه تبارك الله. داك الشيء نقي الصراحة. انا باش عجبتني الشوايه كتبان هذاك الشيء مقاد تبارك الله الاخوان. المهم هذا احسن مول الشوايه كاين الاخوان في قنيطره على حسابي. تحية لبو عبد الغني. عبد الغني من البليده؟ من البليده بو عبد الغني؟ ها؟ غرباوي. غرباوي المهولين ياك؟ تحية الناس غرباوه. راه اول مرة غنجي عندكم. مرحبا. والله الا اول مرة غندخل قنيطره بالله، ولكن الناس ديالنا الله يعمرها دار الصراحة. غدا ان شاء الله غنمشيو للقصر. غنديروا شي دويره ونشوفوا الاجواء كي دايرة، والله يلطف بهذوك الناس الساكن. الله يلطف بهم، الله يا ربي تلطف بهم، امين يا ربي. والله العظيم لا كي داك الشيء كيقطع في القلب اخويا. والحمد لله راه شوف راه صبات الشتا ديال الخير، ما نقولوا لا شتا كوارث لا والو، الشتا ديال الخير. راه بكري راه كانت الشتا، شوف كانت بكري كانت الشتا بحال هكا، ما كانتش حتى بحال هكا بكري. هو ما كانش الفيديوهات والسوشيال ميديا، دابا مع السوشيال ميديا بنادم ولا كيتخلع. هذا طاجين ديالكم هذا الرئيس تبارك الله، كيخاصم المعلم. كيكشكش. هذا غتعشاو به ان شاء الله. مرحبا بك. الله يحفظك بصحتكم، الله يلا بصحتكم بالله. عاوتاني حتى هي كدير حتى الطنجيه تبارك الله. لا داك الشيء زين. المجايمر نقيم حايد الضغط ويجي النويدي. قول لي سماك الله يوسف. مرحبا. اخوان يوسف والله العظيم لا وجه مبشر. ها؟ طنجيه هذه الطنجيه عند يوسف. كتصايب الطنجيه يوسف هنايا. وتبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. الله يلا تبارك الله عليك بالله داك الشيء زوين. وريحة اللحم كتشاهي يا خويا هنايا. ها؟ والله الا البلدي ياك. والله الا ريحة اللحم كتشاهي يا خويا. ديال البلاد ياك كاينه ونخ ياك. ديال البلاد. ديال البلاد. والله الا الله يعطيكم الصحة تبارك الله داك الشيء زين. الله الخوت لما كاينه البلدين. اصلا الدنيا عندكم خضراء هنايا، ما كاينه الربيع بلا شتا بلا والو، ديما الدنيا خضراء. ولا ديما اصلا القنيطره ديما خضراء تبارك الله. الغرب ديما عندها الماء، ديما الخضار تبارك الله. الغرب كله زينة. تحية الناس غرباوه كلهم، تحية لهم والله. الشفنجه شعيب راه قايم بينا. وشعيب ما عندي ما نتسالو، الله يعمرها دار هذا الراجل هذا. مرحبا، تحية الناس الملاح اللي ما فيهم ما يتلاح. تحية الدكة قنيطريه. بسم الله. انا سي ابو جمعه. مرحبا، تحية للمشفنجه. الله يحفظك. والخير. شد بحك. مول الشفنجه قاد راسو. مدينة قنيطرة. والله هذا الراجل تطيب بالله. مرحبا. والله العظيم قال لك انسان قال لك اختار الصديق قبل الطريق. وهذا السيد هذا والله تقلبو بيض. الضريبات العزيزين عليا انا هما. مول الشفنجه. كيفاش جيتي اليوم؟ جيتي لنا قنيطرة وعرضتي علينا، كيف درتي لها؟ واخويا شوف، نتوما عرضتوا عليا حتى انا نعرض عليكم. شوف شوف اخويا، نتوما ولاد الخير وتا انا خصني نكون معاكم ولد الخير. برافو. بسم الله. نمشيو للجديده. تبارك كبده حلوة سمين، والله الا حلوة. الدكة كي دايرة يا الدري، طلع ليا ولد العياشيه. وكول هذا قول. تحية الناس قنيطره. مرحبا بكم. من هنا لدكوله. الله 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 على ابو الفاف، الله على ابو الفاف، الله على ابو الفاف، الله على ابو الفاف. ضريبات ملاحة معلم. ها؟ الضريبات كي دايرين؟ هذا جزار واعر الصراحة. هذا جزار مليح. يوسف الله يعمرها دار في قنيطره اخويا. قول لي اخويا ابو جمعه. اخويا انا كنشوف كيقول لك الواقع غير المواقع، انا كنشوفك في الواقع في شكل اصاحبي. ها؟ والفيديوهات اللي كدير في شكل. شوف كيقول لك الواقع ماشي هو المواقع. صح. فهمتيني؟ عندي واحد الشخصية كنديرها في الفيديوهات باش كنسالي كترجع الشخصية ديالك. الشخصية ديالك العادية درويش صراحة. كلشي يقول لك كلشي. لا شوف انا بلا هادشي ديال سميتو، انا كنت كنتفرج فيك عارفك انا من واخا الفيديوهات عارفك درويش، عارفك انا داير بحال هكا. الجمعة ملي كيكون في الفيديو كيكون عنده دور اخر، دور اخر. ملي كيكون بوحدو حاله خاصة. والحالة اللي دابا اللي كتبان لي راجل واحد اخر. فاش كتشعل الكاميرا ونبدا ندير شي فيديو كترفع كنتبدل. ماشي انت فهمتيني، كنمشي حنا كنا هذيك الشخصية ديال هذاك الحمق هذاك صافي خصني نحطها كيما هي. غتصوتيني. غتصوتيني. غتصوتيني ولد عمي. ها واحد الضريبة، هي علمني، قال لي الضربات، ها واحد الضربة. خويا يوسف، خويا مصطفى، خويا يوسف تبارك الله عليك، هذاك الشيء ناضي. الله يسهل عليكم. اللحم تبارك الله، البقري فشي، الكبده فتية، مرحبا خوتي. اتاي معلك وموت شوية تا والله يعطيه الصحة، والخوادري تا والله يحفظو. الا جيتوا الاخوان القنيطره، وبالنسبة للناس اللي كيسكنوا في قنيطره، الا جيتوا غتجيو عند الصديق ضروري. طيران stop ديال طيران، حدا بيم ديال طيران، حدا البوسطه. حدا البوسطة. مرحبا بك. الله يحفظك. والله الا شوف داك الشيء زوين. المهم شحال حسبتي علينا تقريبا؟ ماشي شي حاجة بزاف. شحال؟ 250 درهم. 250 درهم ياك. مرحبا اخويا. الله يحفظك واسمح لينا بزاف. الله يرحم الوالدين. واش 250 درهم لينا حنا ولا اللي جا غياخذ 250؟ ياكل 250. نفس هذاك الشيء يعني، نفس ياك. ها انت هشام خلص وقال هادو زيد عليه. مول اخويا مرحبا بك. الله يحفظك. هاكا العشية الله يرحم والديك، خذ 250 درهم ديالك. وكما كتشوفوا الاخوان حنا كنخلصوا، هذا اشهار في سبيل الله. الصديق يوسف يستاهل، يستاهل مكافئ حتى هو. الله يسهل عليك، الله يرحم الوالدين، الله يحفظك. شكرا. زوين تبارك الله داك الشيء ناضي، الله يعطيك الصحة. والله الا كزار مليح هذا ودي. مرحبا باي واحد جا قنيطره يجي عندي، مرحبا به. خويا قول النمرة ديالك. مرحبا بهم والله الا شوف يصيفطوا لي اللي كيجي قنيطره والله الا مرحبا بهم. لا والله الا دوزنا معاك نهار واعر الصراحة. تحياتي ليك والله. شنو نعسوا؟ طيحوا الراس. مرحبا بكم. الله يحفظك. قنيطره. اسمع الناس ديال سمعتي؟ شوف الله يحفظك. اول حاجة كيقول الله يحفظك ليا. تبارك القنيطري اول حاجة كيقول لك شنو قال لك؟ مرحبا بك. مرحبا بك. وراه vrai. شوف مرحبا بك، عرف راه ما كاينش كذوب، ما كاينش كذوب. الله يرحم الوالدين. انت شوف دابا الصديقات جا عندنا دخل قال لك مرحبا بك. الله يحفظك. شكرا لك. بارك الله فيك. مغاربة من طنجه للقويره معروف عليهم الكرم. اخوان كما كتشوفوا ما كناش غادي نباتوا الصراحة في قنيطره، وما كناش غنبارطاجيو معكم قنيطره. تتلاقينا مع الاخ بوجمعه وبارطاجينا معكم المأكولات الشعبية اللي كتواجد هنا، ودرنا واحد الدويره صراحة. الدراري الله يعمرها دار، لا بوجمعه لا السيد اللي خدام في بونج ابطال تا هو الله يعمرها دار. المهم كانت واحد الجولة رائعة في مدينة قنيطره. المهم كنشكركم على الكومونتيرات ديالكم، على ال support ديالكم، وعلى les likes ديالكم. كنشكركم من القلب. قال لي الخوت غير نقول لكم من مدينة قنيطره تحياتي للجميع والسلام عليكم. غنباتوا اليوم ان شاء الله والصباح حضر مدبره حاكم، مدبره حاكم. الله اعلم غنباتوا، الله اعلم. لا غنمشيو ان شاء الله غدا للقصر الكبير باش نبارطاجيو. غنمشيو للقصر الكبير، غنمشيو للميدلت، غنمشيو للغرب، غندوروا وان شاء الله. الله اعلم غنباتوا. الا حبستنا حتى شي بلاصة راه غنرجعوا. الله اعلم غنباتوا. المهم حنايا المسيرة باقا طويلة ان شاء الله. ان شاء الله. قال لك الطريق طويلة.